أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. شابش. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظل- ظلمتم أنفسكم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا يا يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل باتخاذ باتخاذكم العجل يا قوم فتوبوا يا إلى قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا يا قوم إنكم ظلمتم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا فتوبوا إلى بارئكم فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم
ذلكم خير لكم عند ذلكم بارئ ذلك ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم خير لكم را मोटा करें خير لكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون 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 وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل وإذ قال موسى لقومه يا قوم يا قوم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا
أنفسكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم